عم نشتغل طبيعة صامتة ومن هالشي هيدا ألوان باردة حلوة. كم سنة صار لك ترسم؟ نعم. كم سنة صار لك ترسم؟ شي 50. كيف بلشت القصة؟ كيف واحد بيكتشف حاله بيقول أنا بدي بلش أرسم؟ كان في واحد بحكي لك هيك يعني هيك بدك؟ كان في واحد جارنا حلاق سامح حلاق هو، بس بوقت ما يكون في عنده حدا كان يرسم، كان بفهم يرسم، ما بتعلم من الرسم ولا شيء ابدا، بس كان شيء عظيم يعني. اتفرج علي انا يعني شيء شدني صوبه وبلشت يعني انا بالرسم كان عمري حوالي 7-8 سنين. لك وحدي رسمها هونيك كان عمري شي 7 سنين. كيف واحد بيقلك؟ كيف واحد بيعرف الالوان؟ بيفهم كيف بيتعلم انه يعرف يخلط؟ كيف بيلاقي حاله شو اللي بحب يعمله او لا؟ هيدا شيء ما بيتعلم. اذا ما انت خلقت هيك ما فيك تكون هيك. مثل ما في الشاعر ما فيك تعلمه يكون شاعر، ولا الفيلسوف يكون فيلسوف، ولا هيدي مثل ما قال بولس الرسول يعني الكل نفس عطى موهبه. مزبوط. بقى يعني موهبه. يعني انا بحس الرسم انه الرسم شعر بس بالوان، عرفت كيف؟ ووضع بهالحياة شيء من الجمال يشوفوه المعاصرينك واللي بدهم يجوا بعدك، ويبقى تعبير عن الاحاسيس بشغل ملموس. البشرية كان الرسم موجود احيانا للمنفعة واحيانا للجمال. يعني مثلا يعملوا الخابية ما يعملوها فنية، بس تيدلوا يلاقوها حلوة يزينوها بشيء بعروق بشيء شغلة كذا، وهن مش عارفين انه عم يعملوا فن. يعملوها هيك بس على اساس انه ما تدلب وجههم بشعة. ترسم ملون اذا مبسوط بتلبس، ترسم اسود اذا زعلان؟ اذا مبسوط واذا زعلان ما فيك تقول هيك. فيك تقول انه اللون هو اللون. انا واللون عم بتصارع من 50 سنه. اللون صعب علي شوي، عرفت علي كيف؟ بس احيانا اللون هو بشدك باللوحه. مثلا عم ترسم شيء حزين، بتلاقي ما مناسب الوان صارخه او فاتحه او الوان ضاويه او الوان. بتحب تحط الالوان اللي هي بتشدك للحزن، مثل البنفسجي والازرق والاسود والاخضر الغامق. بتوعك اليوم على بكره بتقول اليوم بدي ارسم، او بتجي احساس؟ ابدا. في شيء بجرك لهون؟ شيء بيجرني. يعني انا بحاول اروح اطلع من هون، اطلع من هالسجن هذا اللي انا عايش فيه. بطلع لبرا ما بحس كانه حدا عم يجرني ويرجعني على البيت ارجع اشتغل. نعمل برمي ورا بتفرجيني. تفضل. هيدي الضايعة والبقية ما بقية. هيدي النظرة للأفق البعيد. هيدي هيدا بقية ما بتبقى شيء يزول بسرعة، بس ترسمه والطبيعة الصامتة مثل التفاحة بتاكلها مين الرسام او الفنان اللي بتاخذ افكار منه بتحبه؟ خليل جبران. بالاشخاص وبالطبيعة بول سيزان. هودي انا بحب شغلهم بالرسم. وبالنحت يوسف الحويك ورودان وماتيس. انت بترسم لون وانت بترسم اسود؟ ما بعرف يعني، ما في جاوبك على السؤال، بس مثل ما نعمل لك يعني. هي اللوحة هي بتاخدك على اللون اللي بدها اياه. الضوء الازرق اللي حاطه هون ما بيأثر على الوانك، او ليش حاطط ازرق هون؟ حاطط ازرق مشان ما اشوف حدا.
ولا حدا يشوفني، بس بغطاهم اختار ببين انه يبقى وما يبقى. هيدا البورتريه هون، في هيدي انا نسخها عن جبران هيدي. كثير حلو شغلك. شو درست بفرنسا نعم. بايطاليا؟ كم سنه قعدت بايطاليا؟ 7 سنين بفرنسا. اذا رايح على ايطاليا كثير حلو، من احلى مدن العالم. بيقولوا لها الطليان لا كل ديل ارتي، يعني مهد الفن. هونيك بعصر النهضة بتعرف حضرتك بوتتشيلي والباقي كلهم كانوا يشتغلوا بإيطاليا بفرنسا عند إل ميديتشي، ما هيك. إذا بدك بلبنان ترسم بأي ضيعة بتروح؟ إذا بدك تتخبى بمحل يجيك الإلهام بلبنان، وين بتنقي تروح؟ بشعلة. بحب هذا، عندي أصحاب فيها وراسمها وراسم قصور فيها، راسم سقوفيات وراسم أشياء، ومنطقة طبيعة هادئة وجاي الضيعة بشكل باخرة بهالوديان، هي كأنها باخرة تسبح فيها. في واحد صاحبي بقول له ما بحجزه إلا على سكن موجود. شو في شيء لبناني رسمته؟ كتير اشياء. حضرتك جيت مأخر لعندي، انا الوف اللوحات رايح منها كلها بالبيوت، هدايا من ما شفت ماضيتك ولا محل؟ ما بعرف، ما بمضي اللوحة الا لما حدا بده ياخذها، بس اذا استحليت شي وحده هلا بمضي لك اياها. تمضيها قبل ما تظهر من هون؟ ايه ابدا. مش قبل؟ لا ممنوع تطلع لوحة منها الا ما امضيها. ليش؟ مش حقك. جابوا له صخرة كبيرة المايكل أنجلو من يبقى يجروها على بالخيل من كرارة، بقى حطوها عنده بجنينة، قام من عبكرة وقف مقابلها هيك وتلاميذه حواليه، قال لهم بهالصخرة إن جوستا بيترا تشيموزي، بقلب هالصخرة محبوس موسى، النبي موسى. يعني وتحكي بالعربي ونحن علينا نطلق سراحه. عرفت كيف؟ لكن شفت الإحساس الفني وينه؟ وبلش يشتغل ضربي من هون ضربي من هون. آخر شيء طلع موسى قاعد وكامش خصلي من لحيته، لا محطوط التمثال بالفاتيكان. لما شافوا قدامه الإحساس الفني اللي عند هالفنان العظيم هيدا، قال له بارلي وموزاي، احكي انطق يا موسى. عرفت علي كيف؟ لأنه يعني ما بده إلا بدأ يحكي الإحساس الفني هيك، وضربه بالمطرقة كسر إصبعه الإجر اليمين. بلبنان المعارض اللي بروح بشوفها أنا يعني كلها شيء تافه وما فيها شيء. يعني ايش بدي اقول لك، بيرسم لك اللوحة الواحد وبيحط 4-5 آلاف دولار عليها، عرفت شو؟ وهي بتكون ما فيها اي لا تعبير مادي ولا روحي ولا الوان مندمجه ولا هدف ولا شيء بيتعلق بالفن. ايه؟ وهذا اللي بيقولوا لك هيدا الرسم المودرن. شو الرسم المودرن اللي طوروا بيكاسو وعملوا الانسان مثل المعزاية، ايه؟ اللي بيرسم هيك بيشوه الجسد المرأة تنفترض الجميل. هذا ما عنده اخت مثلا وام وحبيبه وما عنده، ايه؟ ما بيشوف جسدهم. هل الجمال اللي رسموا ونحتوا اليونان، ايه؟ جمال المرأة يرسموها ينحتوها يا استاذ بالمرمر لانه ابيض،
والرجال ينحتوه بالبرونز لأنه أسمر. عرفت علي كيف؟ غامق، لونه غامق. بقى اجا بيكاسو يعني والمودرن وهودي. انا ما دخلت براسي ابدا هالشيء. بحب ارسم سمخ بندوره او تفاحه او ليمونه واقعيه قبل ما ارسم الف لوحه مودرن ما هو مفهوم شو هي. ما بظن انا انه هذا فن بيضاين مع الايام، هذا بينكب. واحد يصير فنان على كبر له علاقه بتربيته بالبيت وصغير؟ على كبر يصير فنان على كبر؟ يعني كيف يعني؟ اذا طلع بصير فنان يعني بلش من جاي هلا؟ على 18 20 هذا كبر. لا تمام. له علاقه وهو صغير؟ لا 18 20 بعده صغير. ما لها دخل. التربيه بالبيت بتاثر على، او تربيه واحد البيئه اللي هي فيها بتاثر على شو بصير فنان اول ما يبلغ؟ بدك تقول حسب احساسه هو. اذا كان مظلوم ببيته او مرتاح ببيته هالشاب او هالولد، كيف بيعبر عن شعوره. يمكن بالموسيقى، يمكن بالرقص، يمكن بالنحت، يمكن بالشعر، مش ضروري بالرسم، ويمكن بالرسم. بدي اقول لك شغله، اعتبر بهالدنيا نهائيا ما في فن، لا موسيقى ولا غنانة ولا رقص ولا نحت ولا رسم ولا شيء اسمه فن. ما كانت خربة. شو كان بده يطري او بده يريح روح الانسان؟ شو ما في الا المادة. بتصير حياة ناشفة باهتة ما فيها شيء. يعني انا بعتقد انه الجمال الفني عطاه الاله للانسان تيبرد له من حماوة الحياة ويلين له من قساوتها. يعني تصور انت مانك عم تسمع، ما سمعت لحن بحياتك، او ما سمعت غنية، او ما شفت لوحة، او ما شفت شيء من هالشيء هذا. شفت بتكون بس شفت التعب والقهر والمصاري والسياسة والقتل، مش هيك؟ $500 هلا بتاخذ اللوحة اللي الواحد بيقول لك جايب رسم بالكورونا. خذها يا عمي، خذها ابدا. واذا بدك مطولة ذكرتني بالسيجارة تبع جدي. ايه يبقى البز الوهم هيك. ليش مطولة؟ مطولة مشان لانه نظري بيني وبينك ضعف شوي، تقدر تشوفها، ابعد نتي عنها، تقدر شوف الشيء اللي بدي اياه مثل ما بدي انا. عرفت كيف؟ بس لما بيكون في شيء دقيق كثير بحط هيدي هيك مثلا، هيك عرفت كيف؟ اوكي. مثلا محل يعني الخط تبعه ضروري يكون مظبوط، مش ضربة انطباعية. في لوحات تتعلق فيهم لدرجة ما عبالك عطيهم لحدا؟ ايه والله لما ببيع احيان او بعطي اللوحة لحدا كأني بعته ابني او بنتي. قد ما شيء طلع من روحي هيك راح ما بقى شوفه. لك هالورق شوفها ما حلوة؟ مكترة قوارمة. هذا سيزان. ايش اسمه رنوار. يبقى يرسم هيك. اوقات برسم شيء صيني ليك. شو رايك بهيك؟ حلو كثير هيدا. شايف؟ فكرتها مطبوعة طبعا. شو طبعا؟ لا لكن الرسم الصيني بيختصر. عد حالك مرتين، مرة مارون مرة نوار. نعم مظبوط. هيدا هو هاي زيتها جوا بس بغير احساس. ايه والله. قصص طويلة عريضة. فلسفة الحياة وكثير اشياء. في حكي بعيونك بيعمل 10 كتب. ايه والله. ليك
بدي فيك معك وقت دقيقة أحكي لك القصة. انا معك. في مرة فقت من النوم بإيطاليا بصران ببنامي خبز مرفخ هيك بقوا يخبزوه بالقديم، عرفتوا الأسمر هيك تبقى يا بيي شو هالحلم هيدا. قلت يا رب الله ايش بده يصير معي اليوم، شو هالحلم الحلو، نعمة يعني بصارت النعمة. رحت لعنده على بيته قلت له أنا والله يعني بصراحة حابب أرجع على لبنان، ما بقى في أتحمل هون الوضع، وضع المادي تعبان جدا وما بقى في. قال أنا بعطيك نصيحة، روح هلا هيدا أجار الترين وروح على ريميني، مدينة بإيطاليا على الشط الأدرياتيكي هونيك، بقى اشتغل هونيك هالصيف، كان أول الصيف، وبتجمع فلوس وبترجع. ما لا اوعى. قلت له طيب والله من حالي ورحت دبيت اغراضي بنفس النهار ومشيت. انا ورايح بالترين بدها شي 5 ساعات 4 ساعات ونص تقريبا. بدي دخن سيجاره لقيت مكتوب من جوا ممنوع التدخين. طلعت لبرا لقيت خوري واقف بالشباك مهدى هيك، يعني عمره شي 70 75 سنه، ختيار كتير. قلت تنقرب نتسير معه، الاخوارني بيحبوا الحكي وهيك. مرحبا وسلمنا عليك. قال لي شايفك فرنساوي او الماني. والله العظيم انا جاوبته تحببوا فيه يعني، جاوبته بطريقه شعريه هيك حلوه. قلت له sei sbagliato sono dalla vicino da Gerusalemme. قلت له مغلط حضرتك، انا من هونيك من حد اورشليم. قال لي هو يعني مثلا فلنفترض لبناني. قال لي لا تؤاخذني اذا قلت لك اشو دينك. قلت له صونو كريستيانو مارونيتا، انا مسيحي موراني. انا ماني موراني، انا طلع كيف بس بدي تحببوا فيي. انا قلت له هيك يا استاذ، وخاد تبويس وخاد بكي يبوسني ويبكي كانه مضيع ابنه. لا عرفت علي كيف؟ قال لي انت جاي من ارض مارون، محل ما مشي المسيح، ما بعرف ايش عشان تعمل. خبرني بسرعه لانه انا رح اوصل على ضيعتي. قلت له انا فنان وجاي عم بتعلم الرسم وصار لي 2 سنين هون ورايح ابرم على شغل. قال لي معك شيء راسمه؟ ايش معي بالشنطه؟ معي بورتريه راسمه لحالي، راسم حالي على المرايه هونيك. شلته فرجيته اياه، يطلع فيه ويطلع فيه. قال لي سي برافو، يعني شاطر، اكتب لي عنوانك وين ساكن وكذا. انا كتبت له اياه بسرعه. وقف الترين قال لي يلا بنشوفك، ونزل له عن يبكي ما بتصدق. رحنا على ريمي، بقينا هونيك شي 2 3 ما توفقت بشي. رجعت على محل ما كنت على اساس ضب اغراضي وراجع جاي لهون. عبريد المعهد لقيت مكتوب برسالة جاي باسمي، لساته من برا هيك لقيته في شيء غير الورقة. يعني ايام ما كان مثل اليوم صاحب المصاري هيك. فتحته لقيته باعت لي 4 ملايين لير، يعني بيجوز شي 700 800 دولار. كانوا حرزانين ومكتوب. شلت المصريات ورحت على الكافيتيريا، قعدت قريت المكتوب. شو بيقول لي بيقول لي نحن بالضيعة عنا، هني ضيعة صغيرة، قررنا ان نساعدك كل شيء وانت بقي هون بايطاليا عم تدرس الفن، بس بدي اياك تجاوبني على سؤال تكون صادق فيه، سي او نو، يعني نعم او لا. كساي كومونيستا، اذا انت شيوعي. عرفت علي كيف؟
انا مالي شيء وعي ولا بعثت له، رجعت بعثت له مكتوب، قلت له اعوذ بالله، يعني انا ما يواري، قلت له انا امن بالماده واترك الله، عرفت علي كيف؟ مش بقى هيك. وعلى على هالمنوال هذا صار معاش شهري يجيني على 3 4 سنين، انقطع المعاش فجأة، يعني ما عاد جاني شيء، وروح اخذ له لوحات على ضيعته يبيع لي اياهم، وصار عندي اصحاب كل الضيعة تقريبا يعرفوني. مات بعدنا عنك، فجأة مات. تارك لي شي 3 4 آلاف دولار كان مع اخته وتياب واغراض وهذا، يعني هودي حصتي من الورثة. ايه كفانا فيه، وهيك عملت رسام بس بالصدف بالحلم تبع الخبزات. لا انا شايف الحلم رح نرجع نقعد انا وياك ساعات طويله. زلمه شو هالزلمه، نص ساعه 3 4 ساعه بس عم نحكي عم نحكي عم نحكي عم نحكي. انا بعد بقعد معه 20 ساعه. طلع على التفاصيل، عم بتطلع على الشغل النظيف، عم بتطلع على البروبورشنز قد ايه نضاف، طلع هون او هون، كل وحده بتحكي وحده مثل كانه ملزقين تلزيق.